الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، لا خوف عليهم ولا
هم يحزنون لا خوف عليهم ولا هم يحزنون لا خوف عليهم ولا هم يحزنون لا خوف عليهم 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 ولا هم يحزنون لا خوف عليهم ولا هم يحزنون لا خوف عليهم ولا هم يحزنون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون يا عباد لا خوف عليكم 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 اليوم ولا أنتم تحزنون ولا أنتم تحزنون ولا أنتم تحزنون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون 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 فلا خوف عليهم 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 ولا هم يحزنون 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون قل اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف
عليهم ولا هم يحزنون فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون فلا خوف عليهم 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 ولا هم يحزنون فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال خذها ولا تخف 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 ولا تخف ولا تخف ولا تخف ولا تخف ولا تخف قال خذها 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 ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فأوجس في نفسه خيفة موسى فأوجس في نفسه خيفة موسى فأوجس في نفسه خيفة موسى قلنا لا تخف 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 إنك أنت الأعلى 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 قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا موسى لا تخف إني لا يخاف لدي المرسلون. يا موسى لا تخف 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 إني لا يخاف لدي المرسلون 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 إني لا يخاف لدي المرسلون
لدي المرسلون إني لا يخاف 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 لدي المرسلون بسم الله تحل عقدة للخوف بسم الله تحل عقدة للخوف والفزع بسم الله تفك عقدة للخوف بسم الله تفك عقدة للخوف بسم الله تفك عقدة للخوف بسم الله تفك عقدة على القلب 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 للخوف بسم الله تفك عقدة للخوف على القلوب بسم الله تفك عقدة للخوف على القلوب بسم الله تفك عقدة للخوف على القلوب بسم الله تفك عقدة على القلب للخوف بسم الله تفك عقدة بسم الله تفك عقدة بسم الله تفك عقدة للخوف بسم الله تفك عقدة للخوف على القلوب بسم الله تفك عقدة للخوف على القلوب بسم الله تفك عقدة للخوف على القلب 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 بسم الله تفك عقدة بسم الله تفك كل عقدة بسم الله تفك كل عقدة للخوف واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي يطعمهم من جوع وآمنهم من خوف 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله
الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس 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 الذي يوسوس في صدور الناس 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 من الجنة والناس. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون.